وحدة جزائري، انت وحدة. Sorry والله، بطلت ما اتزوجش. انا كيم ليش بتزوج. ساكتة حبي؟ نتزوج انا سنة خمم ثالثة. انا في هذه، est-ce que تقوم ها تدي بدوي الشعب. لا، لقيتي لي، شوفي، انا ينفعني البدوي، نحب واحد صعيب شويه عليا، نحب واحد fort هيك. هي كيم هي تبى تقول لك انا نبغي الراجل اللي يحكم، نوقف معاه ما نحشم. Parce que انا وجهي صحيح. كنا نقولوها احنا ملي كنا في الجزائر، كنا نقولوها، بصح هنايا حاجه واحده اخرى. وش معناتها؟ وش قصدك كيم؟ خليني نتعلم منك. يا شوفي، انا كنت بالسروال، كنت ما تامنيش عقلك، لقيت روحي بال Civilisée. سيدة، ايوي. شو يعني السروال؟ أوه. سروال يعني سروال. سروال. سروال سروال. سروال. البنطلون. سروال البنطلون. السروال اسمه البنطلون. ايه، خليك على وزارة الغالي هذا طال عمرك وزارة. الوزارة. ور. والبنطلون، شو البنطلون؟ لا تحكي جد، كملي كملي كيم، والله كملي، بيعرفون اكيد، روحي كملي. شوفي والله، شوفي العزايم à jour. اها. وعندهم واحد العاده، هذا البدوي normalement يقولها لك، ما اصحاب الدار ما ياكلوش، تاكلوا الضياف واللي يبقى تاكليه انت. يا درا صاحبتي تقبليها؟ اي c'est-à-dire هذا ماهوش consommateur، زعما شغل يقلل، ما يحبش ي consommer هكا. لا، هما من العادات تاعهم كيما هاك. علي فهمت شيء انت؟ زعما كيديروا اخر لا شويه والله ما خروف. يعني ما يبون التبذير، ما يبون التبذير، OK. لا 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 لا، العاده تاعهم صحاب البيت ما ياكلوا الا بعد الضيوف، صح ديب؟ والله؟ نعم صحيح. والله. تاكلون بعد الضيوف؟ ليش انتم ما تاكلون مع الضيوف بعد الضيوف؟ ناكل طال عمرك. نسوان مع الضيوف ابدا. على حسب ما الضيف. يصير والله، نحن مش ناس. OK، بعدين؟ والله ما والله. تدخلي معاهم والله وما تدخلي. حطيها ايدي، والله يحطيها ايدي، والله ما ياكل قبلي، هارب بايت ادفع. لا، ديب ديب ديب، فهمها، اذا اصلا ما راح تريح مع الضيوف. ايه OK، زيدي من غير هذا الشيء. تدخلي ما تدخلي، ما حدا يشوفك، حتى خوانه ما يشوفوك. لا، هذا واعر. والله. هذا واعر، باغي يدير لها كيما تاع الصحراء اللي عندنا. اقسم بالله. يدخلك شوفي. يبلع عليك بالبيبان، تنقزي للسنه السابعه ما اللي نعرفهم حتى البدوي، الحق ما تحصلتش يعني على هذه النوعيه، الحق تاع ربي vrai واعر ها. لا، البدو زعما اللي شادين في الاخر كيما هي البدو قلت لها صاري لهم كيما اللي عندنا، انا فهمت الديب، قلت لها كيما مثل اللي عندنا بدو كذا فيه. اها.